السلام عليكم. اليوم عنا وصفة مهمة كتير بنصحكم انكم تعملوها فورا، لانه اليوم رح نحارب السعال، الانفلونزا، الجريب، ضيق التنفس بهيدي الوصفة. بداية عندي بصل كبيرة مثل ما شايفين، بدي اقطعها بهيدا الشكل وبدي باشر بتفريغها من الداخل. رح جيب سكينة ورح باشر بتقطيعها بهيدا الشكل من جوا لحتى اقدر اني فضيها بطريقة سهلة. حنشيل هاي نحطها على جنب، ومن جديد بنرجع بنبلش بنعملها بهيدا الشكل لأقدر اني فضيها كلها من الداخل. وصفتنا اليوم من الطب العربي البديل، طب قديم كان هيك يستخدموا البصل، يستخدموا الثوم بأكتر الوصفات الطبيعية. يعني بتعرفوا هيدي الأيام إذا حدا تعبان بسرعة بتروح ست البيت بتروح على الصيدلي بتجيب الدواء، بس اليوم نقدر نعمل الدواء على إيدنا بطريقة جدا سهلة وبسيطة. أكيد مش حتكون الوصفة الطبيعية مثل الوصفة اللي منجيبها من الصيدلية. هون رح نستفيد بطريقة أحسن، رح تقوى مناعتنا. البصل مهم كتير، فيه فيتامينات كتير عالية للقضاء على السعال. طبعا البصل هيدا اللي شلته أنا ما بدي أرميهن أبدا، بدي استخدمهم بعد شوي بالوصفة التانية. كمان ينصح بغليان البصل وشرب المي كمان على الريق، كمان بينفع كتير للسعال. هون فضيت البصلة، هيدا البصل قلت لكم ما رح ارميه، رح احطهم على جنب. عندي الثوم، عندي تقريبا 3 حصوص كبار من الثوم، بدي باشر بتقشيرهم وتقطيعهم. طبعا الثوم معروف انه مليان بالمضادات الأكسدة، كتير مهم للجسم، بيقوي جهاز المناعة. إذا حدا عنده فطريات بالمعدة ينصح بتناول الثوم على الريق، محارب للسرطان. فبنصح انه دايما تناول الثوم وهو بكسرة، يعني اذا عندكم اكله فيها ثوم كتروا الثوم لانه فعلا كتير مهم. هون بعد ما قطعنا الثوم مثل ما شايفين، كمان انا بحاجة للزنجبيل، قطعة صغيرة من الزنجبيل. كمان الزنجبيل كتير مهم لتقوية جهاز المناعة. هون بعد ما قطعت الثوم وقطعة صغيرة من الزنجبيل الني، رح نحطهم مباشرة بالبصلة بهيدا الشكل. رح حطهم كلياتهم بقلب البصلة مثل ما شايفين. طبعا هيدي مش وصفة من اختراعي، هيدي وصفة الطبيب الشهيرة. هون عندي عسل، ملعقة كبيرة من العسل الطبيعي. العسل معروف قديش هو مهم وفوائده لا تعد ولا تحصى. فينا ناكل ملعقة على الريق من العسل ونستفيد كتير. رح حط شوي صغيرة من السكر ورح اخلطهم كتير منيح مع بعضهم بهيدا الشكل مثل ما شايفين. كمان بدي نزل ملعقة من زيت الزيتون، بدي ارجع اخلطهم وغطيهم لمدة 12 ساعة. بعد 12 ساعة رح يصير عنا رغوة بيضة كتير بسبب ملعقة السكر اللي نحن حطيناها، او بسبب رشة السكر اللي نحن حطيناها. رح نحطها على جنب. عندي هون البصل اللي قطعناهن قبل شوي، رح نرجع نقطعن من جديد لحتى طبعا يكون معنا وصفة تانية نستفيد كمان منها. قطعن شوي ناعم. عندي بقدونس غسلتن كتير منيح ونشفتن، كمان بدي قطعن باشر بالتقطيع. يعني اليوم بدنا نخلط البصل مع البقدونس. بدي اقول معلومة كتير مهمة، بما انه عم بفرم هلأ بقدونس، بحال لعشاق البصل اللي بيحبوا ياكلوا بصل كلوا بصل، وبعد ما تاكلوا بصل شو ما كانت نوعية البصل، البصل الأحمر، البصل الأبيض، فعرق صغير مثل ما قلت لكم من البقدونس راح يروح كل رائحة البصل. عندي هون البصل مع البقدونس حطيتهم مع بعضهم. هلأ بدي اضيف فوقهم السكر. السكر كتير ضروري، السكر رح يطلع معنا رغوة بيضة من البصل. هون رجعت حطيت ملعقة كبيرة من العسل مثل ما شايفين. رح نزلها كلياتهم. كمان عصرة من ليمونة الحامض، حامضة صغيرة رح اعصرها قد ما فيي مثل ما شايفين،
وقعت معي مش إشكال، برجع بعصرها. وإذا نزل بذر بنشيلهم، وبصير بالملعقة بخلطهم كتير منيح، وبصير بشد على الملعقة عليهم وبعصرهم بالملعقة. هلأ بتشوفوا بأي طريقة. كمان شوي صغيرة من زيت الزيتون، يعني تقريبا نفس المكونات اللي حطيتهم بالبصلة، بس هون ما حطينا توم وزدنا البقدونس. رح نخلطهم كتير منيح بهيدا الشكل، ومنصير بنعملهم بهيدي الطريقة. مثل ما قلت لكم السكر رح يطلع مادة تانية، مادة شبيهة بالعسل من البصل، حتى بنقدر انه بس نحط السكر بقلب البصلة فرح تعطينا بعد 12 ساعة شي شبيه بالعسل اللي بنقدر ناكلهم كتير مفيدين. شفتوا كيف صارت عنا رغوة بيضة؟ هيدي الرغوة بنقدر نحنا ناكلهم الصبح على الريق، كتير كتير مهمين أحبائي للقضاء فورا على السعال. قد لو كان حاد عندكم جربوا الطريقة. وكمان البقدونس والبصل لتقوية المناعة بطريقة جدا سريعة أحبائي، لأنه المواد اللي محطوطة مواد كتير كتير مهمة. كيف بنقدر نستخدمها أو ناكلهم كمان الصبح؟ كمان ملعقة على الريق بتوفي بالغرض. هيدا هو كل المطلوب أحبائي، ملعقة على الريق. جربوها ورح تدعولي كتير، صدقوني ما تستخفوا بالوصفة. هيدي منا من اختراعي، هيدي من اختراع أو معمولة من دكتور شهير، هو اللي عمل هيدي الوصفة وأنا نقلتها عنه. هون كمان عنا وصفة تانية، عندي ليمونة حامض، رح باشر بتقطيعها بهيدا الشكل كلياتها من الداخل، لأنه بدي عرضها للنار لحتى اسحب الزيت من داخل القشر. وما بينسحب هيدا الزيت إلا بطريقتين، بطريقة الحرق وبيطلع زيت كتير خفيف، أو بطريقة تقطير بعد تعرضها لدرجة حرارة كتير عالية. حطينا ليمونة الحامض على النار بهيدا الشكل. ما تخافوا، يمكن تقولوا انه ممكن يصير بقلبها ثقوب بسبب الحرق. ابدا ابدا، بس نحن بدنا نحرقها شوي لحتى نسحب القليل جدا من الزيت الموجود بقلب القشر. طبعا قشر الحامض او ليمون الحامض بيحتوي على زيوت خفيفة، فنحن رح نسحبهم بهيدا الشكل. حطيت شوية مي وحطيت زنجبيل معصور. إذا منه موجود عندكم الزنجبيل المعصور يعني الناي، فيكم تجيبوا الزنجبيل موجود جاهز، المبروش بيكون جاهز بالدكاكين. هون مثل ما شايفين حطيت رجعت الكمون، وهيدي النتيجة. هلأ رح شيلهم حطهم على جنب. هون عندي ليمون حامض أنا سلقتهم مع غليتهم كتير منيح مع ماي، وهيدي مية ليمونة الحامض مع القشر، أهم شي مع القشر. ورح نعصر ليمونة الحامض مع كل شي حطيناه مباشرة فوقها بهيدا الشكل، وبنشربهم يعني أحسن بمليون مرة من الزهورات. قديش الزهورات مهمة، قديش هيدي حتكون لها فوائد عظيمة. بسرعة عملوا شير لكل الأصحاب لحتى كل الناس يستفيد من هيدي الأفكار. أنا هلأ بدي ودعكم مع تحياتي، رح أشتاق لكم للفيديو القادم. إلى اللقاء.